كل سنه وانتم طيبين. كل سنة وانت طيب. ده يلا. الكيس بتاعنا النهارده احنا بنجهزه عشان خاطر ايه؟ بنجهزه عشان خاطر هنحطه في شغل مندي، يعني هنحطه في الحفره اللي هو البير اللي بيبقى فيه النار ده. ده بقى التتبيله بتاعته ايه؟ عشان بس الناس تبقى عارفه. نجيب ليمونتين، قرنين فلفل حامي، شويه بهارات مشكله، شويه كركم، شويه كاري، والليمونتين، وبعد كده بنضرب ده كله مع بعض. تمام؟ وبعد كده بتبل بيه مع شويه ملح وشويه ملح صيني. بتبل بيه الخروف او المندي او ايا كانت، جدي، معزه، خروف، لحمه، وش فخذ، اي حاجه. كل اي لحمه نوع انت عايزها، بس اللحمه لما بتيجي تعملها لو هي لحمه كبيره او كندوز بتقطعها قطع صغيره، او لو موزه بالموزه الحبايه بحبايه. لكن ده التيزر بنعمله ايه زي ما انتم شايفين كده، نقطعه تقطعات على حسب التوزيع، ودوت اللي هو ايه الظهر بتاعته او السلسله بتاعته اللي احنا بنوزعها. يعني لازم انت توزع حته من دي وحته من دي في الاوردر. تمام؟ ادي اوردر، حته وحته وحته وحته، كده اربع تقسيمات اهو. تمام؟ يعني بتاخد بتقص دي وتوزعها مع المنطقه. ما ينفعش تبيع التيس بقى الاوردر من حته من الفخده مثلا، لا، بتحاول توزعه. فبنوزعه حته من الضلع، وحته من السلسله، وحته من اليد، وحته من الفخذ. تمام؟ ده بالنسبه للتيس. بنيجي هنا بالنسبه للفراخ. الفراخ دي انا هعملها مصبي او مندي، او هعملها مصبي او مندي او ايه تاني، او حنيز، او اي شغل انا هعمله. دي الاساسيات بتاعتها، ان انا احط لها شويه بهارات مشكلين، شويه كزبره، شويه ليمون، ريحه خل خفيفه، وببدا اتبلها كده. ولو انا عايز اعملها مندي بديلها بكركم وبديلها اللون الاحمر بتاعها، وبدخلها فين؟ في الحفره بتاعتي، او في الفرن بتاعي اللي هو الفرن الارضي يعني. تمام؟ دي بالنسبه للتجهيزات بتاعتي. فده الشغل عشان ايه اللي احنا بنجهزه عشان خاطر ايه هننزله في الحفره. بتنزل دوت فوق بالنسبه للفراخ بالقرص بتاعها اللي فوق، وبتنزل ده تحت، وبيكون تحت منه الرز. ده بالنسبه للرز المندي. تعالوا نشوفه كده في الفرن هنا، هنوريه على الطبيعه اهو. ادي الرز المندي اهو. تمام؟ وادي دجاج المندي. تمام؟ وادي دجاج المصبي، فاهمني؟ وفي الحنيز. تمام؟ جوه اهو. ده بياخد بهاراته بيخش برضو على الجريل. وهنا اللحمه بتاعتي اهي اللي احنا نزلناها الفرن. تمام؟ اهي شايفين الأوردر بيبقى مشكل ازاي؟ يلا ده بالنسبه للايه التوزيعه بتاعت الرز. هنا الرز البرياني، ادي رز الكبسه كمان اهو، بيختلف عن اي رز تاني. ده بالنسبه لتوزيعه الشغل. ده بيتاخد مع الاصفر مع البرياني. ودوت المندي، رز المندي جوه اهو، اللي هو من بتاع ميه الخروف او ميه التيس او ميه الذبيحه اللي احنا عاملينها، او حتى الفراخ. تمام؟ الله ينور. ماشي حبيبي؟ يلا كل سنه وانتم طيبين. كل سنة وانتم طيبين. يلا. شكرا يا معلم. إلى اللقاء. يا معلم جابر.